السلام عليكم الشعب الجزائري الكل. وسمعت برحيل بالماضي وراكم بلا مدرب، وهذا الشيء نفهمه. بني ماشي مشكل انا نجي، بصح ماشي كي نجي تبداو في البلاطوات. نحترموا مورينيو كمدرب، ولكن في l'Afrique ما شفنا والو. ومن بعد تقولوا نحترم الجنسية تاع مورينيو البرتغالية، ولكن المدرب الناخب الوطني لازم يكون يسكن في الجزائر. والاخر يقول لك الشعب الجزائري ما يحبش الحقيقة، مورينيو يحب مانشستر يونايتد وما يحبناش احنا. والاخر هذا واش يكون باش يمنع الصحافة باش تدخل التدريبات وباش يحاسب روحه راه في روما. وباش ما تلقاوليش السبايب، راح نسكن هنا في الجزائر وراح نخلص بالدينار، وراح ان شاء الله نسكن في سحاوله في ولاد بالحاج، malgré ما فيهاش تروطوارات. انا متواضع، واعوذ بالله من كلمة انا، بصح même انا تليفون في الندوة الصحفية يطفى. واش نسيت تاني؟ كاين مشكل في الماكله. ايه، الحمد لله الفيدرالية بعثت لي شطيط لسان عجبني بزاف على كل حال. وانا فاش مليحة معايا تسمى موالف نتحاوز، يعني ربحنا Coupe d'Afrique هاني هنا، خسرنا هاني رحت، تقولوا لي قعد هاني قعدت، قلتوا لي روح هاني رحت، هاني فهمت ال système على كل حال. واش نقول لكم، ربي يجيب ساعة الخير ونتلاقى في تشاكر.